شنو البيدي وما يصير؟ الله خالقني فقير، شنو البيدي وما يصير؟ الله خالقني فقير، أنا أبو الجيب الزغير، بس أبو القلب الكبير. أنا أبو الجيب الزغير، بس أبو القلب الكبير. ما ادري ليش ارتاح للوجه الثقيل، ومدري ليش يروح وابقى مناطره. الله. انا عكس الناس، اموتا على القليل، والمصيبة هواية اعوف الخاطرة. الله. وحيل قاعد لك يا ابو احساس البخيل، قعدة الخد على كف الساطرة. الله. والله ما اقدر اعوفك، مستحيل. شلون اصوم قبال عالم فاطرة؟ الله. من كثر ما انتج وما بيه حيل، صاير انسى جفوفه فوق الخاصرة. الله يا مهند. وصارت الفزة مثل فزة المريض النايم ومن لحمة جرة وظافرة. الله. وصاير منبكي عليك بدنيا ليل، ثاني يوم تقول يمكن ماطرة. الله. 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 صاير منبكي عليك بدنيا ليل، ثاني يوم تقول يمكن ماطرة. الله. هذا اللي بعيني دمع مو مي سبيل، بيا بخت على وجهنا كل ساعة شامرة. الله. كنت أضوج وأزعل وأتمنى عيل، لكن أعرفها مشاعر عابرة. الله. من تجيني بكلمة واحدة تفرني حيل، سبحة وافترت بصابع كافر. الله.